السماع حان دور أبي الفضل العباس إلى المعركة. وقف الشمر مخاطبا جيشه: لابو فاضل اللي يبرز راسه عده وشرط يرجع البيت راس عده، القابل سيفه بالطف راسه عدي، وملك الري سجل باسم بيه، وخلى الحكي يفيدك عمر قلالك، ونقد كلمتك توقف قباله. مو رجلينا ماتت حتى رجل الخيل، مو رجلينا ماتت حتى رجل الخيل، حصل شرقه بالطف هذا هنياله، الزلمه البينا باشط ومحالة فيه، مو بس هو يرجف يرجف خياله، الزلمه البينا باشط ومحالة فيه، مو بس هو يرجف يرجف خياله، بالموسم تصوفر حنطة الفلاح، جا واحدنا بالطف صوفر شماله، بالموسم تصوفر حنطة الفلاح، جا واحدنا بالطف صوفر شماله، مثل قصبا تخافق قمنا ويا الريح، ما مش زلمه قدها وطلع افعاله، ابن زياد رته يجابل العباس، جا هسه قلاي صاير عقاله، ابن زياد رته يجابل العباس، جا هسه قلاي صاير عقاله، هي الطف مو بيران بس روح العباس هذا الرباط طول حتى هذا هي الطف مو بيران بس يرجف خلاه، طف مو بيران بس يرجف خلاه، طف مو بيران لا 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 طف مو بيران.